السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال وفي صحة يا رب كده دايما، وستر وراحة بال. النهاردة بقى معايا فيديو حلو قوي. انا عارفة يا بنات والله ان كلكم هتقولولي ان الحاجة غالية وان احنا لازم نقاطع الفراخ ولازم نقاطع الحاجات اللي هي اسعارها غليت، بس انا مش جايبة حاجة مقفورة فيها خالص. انا كل اللي انا جايباه 3 فرخات همشي بيهم الشهر بتاعي. كل حاجة غليت وطبعا كلامكم ده والله العظيم على راسي من فوق. فنبدأ الفيديو ونسمي الله ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة بقى ايه؟ معايا 3 فرخات. ال3 فرخات دول يا بنات هنطلع منهم 11 وجبة. 11 وجبة ازاي؟ هوريكي دلوقتي هنعملهم ازاي مع بعض. اول حاجة جبت اول فرخة معايا، طلعت منهم الوركين وهبتدي ان انا اطلع البانيه معايا. فص كده. يعني لو انتي ما بتعرفيش تشفي هتتعلمي من الفيديو ده ازاي تطلعي كل حتة فرخة. ازاي تستغلي كل حاجة كده في الفرخة تستغليها. هنا انا قطعت طبعا الزور بتاع الفرخة، هوريكم في اخر الفيديو هنعمل طريقة حلوة قوي. بس اهم حاجة لو انت لسه جديدة معايا انزلي حطي لي اللايك واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس على الكل عشان كل ما اعمل حاجة جديدة ان شاء الله باذن الله توصل لكم. طبعا انا في فيديو تاني هنزله لكم باذن الله. بعد الفيديو ده هنزله لكم في طريقه برجر اللحمه وبرجر الفراخ وكفته اللحمه وكفته الفراخ، يعني باقل تكلفه ممكن تعمليها وحاجات بسيطه خالص. يعني انا هوريكم ان انا من كام حته بانيه، كام حتة صدر فرخة كده هعمل منه احلى كفتة فراخ واحلى برجر ممكن تاكلوه في حياتكم. حاجة نظيفة وعاملينها في البيت، واللي احسن من ده كله ان احنا عاملينها بايدينا، عارفين احنا حاطين فيها ايه. طبعا انا الفرخة اللي معايا دي زي ما انتوا شايفين انا بشفي الظهر بتاع الفرخة كده علشان خاطر اهم حاجة في الوصفة دي تطلعي الجلد بتاع الفرخة مظبوط، ما تطلعهوش متقطع. فخلي بالك وانتي بتعملي الحركة دي ان انتي ايه تطلعي. انتوا شايفين الجلد ده ليه بقى؟ علشان خاطر احنا الوركين دول هنعمل منهم حمام كداب. هنعمل منهم حمام كداب ازاي؟ هوريكي يا حبيبة قلبي. هخليكي تتعلمي ان انت تعرفي تخلي الفرخة وما تهدريش فيها حاجة خالص، وكل حاجة هنستفاد منها. يعني من 3 وجبات يا بنات عملت 11، من 3 فرخات قصدي عملت 11 وجبة. ما شاء الله. العدد بتاعها كان حلو والحاجات اللي انا حطاها تكفي. مثلا احنا اسرة مكونة من 4 افراد. انت ممكن مثلا تشوفي، انا بوريكي فكرة وانت بتمشي عليها. زي ما انتوا شايفين اول كده عضماية طلعتها، العضمايه بتاعت السلسله دي. هقولك تشيليها ازاي. عايزه تشيليها شيليها، مش عايزه يعني عادي ممكن تسيبيها. بس هوريك لو انت مش هتعرفي تشيليها هتشيليها ازاي من غير ما تهدري خالص في الفرخ. واي حته معاكي تطلع اي حاجه ان شاء الله لو فتفوته كده اركنيها على جنب علشان خاطر انت هتستعمليها. طبعا هنا انا بوريكم الحته اللي في الاخر دي هنعمل ايه. هاجي كده واروح ضاربه السكينه العضمايه فهتتكسر مني. وهخليها، يعني بصوا شايفين هخلي الورك معايا مفهوش غير الحته اللي قافله الورك من تحت دي وكده، وهيتقفل كده وهيبقى بالطريقه دي حمام كداب. هنحشيه بقى فراخ، هنحشيه قصدي هنحشي الفراخ رز، هنحشي زي ما تحبي. عايزة تحشيه رز احشيه، عايزة تحشيه فريك احشيه. الطريقة دي الطريقتين دول احلى من بعض. الطريقتين دول ما شاء الله حاجة في منتهى الجمال. وبص عايزة اقولك ان انت هتاكلي صوابعك وراها. بس هبتدي ان انا اخلي الورك التاني بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. سهل قوي والله العظيم يا بنات. يعني ما تستصعبيش حاجة على نفسك، عشان انت لو استصعبتي حاجة على نفسك مش هتعمليها. العيب
العيب مش ان انتي مش العيب ان انتي ما تتعلميش، لكن مش عيب ان انتي تشوفي وتعملي، ولو حاجة باظت عادي، ادينا بنتعلم. الحياة كلها تجارب، ولحد ما عارفة انتي اللي هو ايه، يموت المعلم ولسه بيتعلم. بس طبعا يا بنات احنا في شهور، شهور خير، شهور كريمة. كل دعوة مننا ربنا بيتقبلها، ويا رب كده يشفي كل مريض، يا رب يرحم أمواتنا وأموات المسلمين، يا رب كده يرزق كل مشتاق الذرية الصالحة، يا رب يوعدكم بزيارة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. احنا في شهر كريم، شهر أشهر حرم، ربنا عظمهم في القرآن الكريم. فأنا بجد أوصيكم وأوصي نفسي بإن احنا نتقي ربنا. أهم حاجة إن احنا نتقي ربنا. محدش واخد خالص من الدنيا حاجة غير العمل الصالح والكلمة الطيبة. الكلمة الطيبة صدقة. فكل واحد مننا يا بنات، أو كل واحدة مننا تراجع نفسها. ربنا يعني الشهور دي ربنا حرم فيها القتال والخصام والفطام، وحرم فيها كل حاجة. فاحنا كلنا لازم ايه نراجع نفسنا. ويعني ايه، يعني ربنا يعني ربنا اوصانا يا بنات وعظم الاربع شهور دول في القرآن، وعظمهم شهور حرام، يعني حرم فيها كل حاجة. فخلي بالكم، خلي بالكم. ربنا يا رب يصلح حالي ويصلح حالكم، اللهم امين يا رب. يصلح حالي ويصلح حالكم، وكل واحد بيتمنى حاجة ربنا يديها له ويكرمها له. ربنا يعني يا بنات يحسن اعمالنا بالخير والتقوى كده، وكل حاجة حلوة يا رب العالمين. طبعا ندخل بقى كده في الفيديو. زي ما انتوا شايفين، انا بدأت هنا ان انا شلت الصدر بتاع الفرخة، وخليت فيه يعني فيه قطعة ان هي تبقى قطعة فراخ. ما شلتش الصدر كله. ده العظم بتاع الحمام الكداب. هبتدي كده ان انا اخلي فرخة فرخة. طبعا انا وريتكم ازاي هتخلوا الحمام الكداب، الوراك يعني، ازاي هتخلوها وازاي تحافظوا على الجلد، علشان خاطر الوصفة دي محتاجين ان الجلد كله يبقى مظبوط، واكنك بتشفي كده وبالراحة واحدة واحدة. وحاولي ان انتي اوعي وانتي بتشفي ان انتي تخرمي الجلد. هتشيلي الجلد وتبتدي ان انتي تشفي اللحمة، وتخلي بالك قوي. وهوريك ان شاء الله في اخر الفيديو طريقة عمل الحمام الكداب من زور الفراخ ومن الوراك. وعايزة اقول لكم ان كان زور الفراخ وهو محشي كان طعمه حاجة تانية، والله العظيم يا بنات بجد كان طعمه زي الحمام بالظبط، وكان في منتهى الجمال. احنا اصلا في ايام ما يعلم بيها الا ربنا. ويا رب كده يرحمنا، ويا رب كده يرزقكم كلكم اجمعين. بس هبتدي ان انا ايه اشفي معاكم. هطلع الزور كده بحاله زي ما انتوا شايفين. هطلع الزور وهخلي بالي على قد ما اقدر ان انا مجرحش اي حاجة، عشان خاطر وصفة الحمام ده محتاجة ان الجلد يكون طالع مظبوط. وعايزه اقولك يا بنات ان والله العظيم سهله جدا، ما تستصعبيش الامر خالص. انا الفراخ دي انا كنت جايباها وكنت نقعاها ومظبطاها كده، وسبتها تتصفى، وقلت اعمل معاكم الفيديو. انا عارفه ان الفيديو اللي فات اللي انا كنت عاملاه في ناس كتيره دخلت انتقدتني، بس انا مش جايبه والله العظيم حاجه ان انا مقفوره فيها. انا جايبه 3 فرخات. ال3 فرخات والله العظيم يا بنات عاملين 332 جنيه بالظبط. ال3 فرخات عاملين 332 جنيه بالظبط. الاوزان بتاعتهم مختلفة. يمكن اول فرخة كانت اكبر فرخة، دي كانت 2 وحاجة. وممكن بقية يعني بقية الفراخ هتعمل لها برضو ممكن اكبر في اول فرخة دي كانت عاملة 2.5، وبقية الفراخ ممكن تعمل لها 2.100. انا مش متذكرة الاوزان بتاعتهم كانت قد ايه. بس زي ما بقول لكم كده انا مشيت بيتي 11 وجبة في الشهر، فراخ ولحم، يعني فراخ
عملت منهم 11 وجبة. انت تقدري ان انت اهم حاجة عشان خاطر تطلعي الوصفات اللي انا بقولك عليها دي، الفراخ تبقى وزنها حلو معاكي ووزنها مظبوط، عشان خاطر دي بتطلع معاكي كمية لحمة حلوة وكمية بانيه حلو، وبتبقى ما شاء الله اللهم بارك حاجة كده مظبوطة. لكن لو جبتيها اقل من كده ما بتجازيش خالص. بس انا شوي زي ما انتوا شايفين، لو انت ما بتعرفيش تقطعي البانيه، انت ممكن بعد ما تطلعي فصوص البانيه زي ما انا ما وريتك، الصدر بتاع البانيه ده ممكن تحطيه في الفريزر يعني قد نص ساعة علشان ما يقعدش يتزحلق ويجي معاكي كده ويمين وشمال. لكن انا متعودة، ف يعني خلاص اتعودت وكده عشان على طول بعمل البانيه، فكان بالنسبة لي ما ولا بيروح ولا بيجي. لكن لو انت اول مرة هتعمليه، حطيه كده في الفريزر يمسك نفسه شوية علشان خاطر تعرفي تمسكيه وتطلعي منه احلى بانيه. انتوا شايفين انا باي حاجه بطلعها بركنها على جنب علشان خاطر انا هحتاجها. هرجع تاني بعد الاذان يا بنات. طبعا والله انا مش الهدف من الفيديو بتاعي دوت ان انا الفراخ غالية ورايحة جايبة فراخ والكلام ده، لا والله ابدا. انا عاملة الفيديو دوت علشان خاطر وقت ما يكون معاكي فلوس تقدري تعملي الافكار اللي انا عاملاها لك دي، وتدبري نفسك وتدبري حالك. رمضان داخل علينا وعايزين ان احنا يعني نفرغ نفسنا للعبادة. فوقت ما يكون ربنا كرمك بأي قرش تقدري تجيبي الفراخ وتعملي بيها الوصفات دي علشان خاطر تعملي ميزانية لنفسك وتعرفي تمشي دنيتك وتمشي حالك في الأيام اللي احنا فيها دي. طبعا والله العظيم يا بنات أنا كل حاجة زي ما انتوا شايفين أنا بعملها بشارككم فيها، ووريتك ازاي ان انت لو انت ما بتعرفيش تعملي طريقة الحمام الكداب تقدري تعملي وانت معاكي حبيبتي الفراخ اللي انت هتجيبيها، او على حسب ما تجيبي. ان شاء الله لو فرخة ممكن تطلعي الوركين هتعمليهم وجبة حمام مع الزور، وجبة حمام كداب، وتحشيها وتقدمي كمان جنبها الرز اللي انت هتحشي بيه الفراخ كده، تسويه وتقدميه جنبيها طبق ملوخية، طبق لسان عصفور. الحاجات دي كلها ممكن تعملي جناحين الفرخة هتفصليهم مع الكتاف اللي انا وريتها لكم، وهتبقى برضو ادي وجبة تانية اهي. على حسب برضو كمية يعني على حسب كمية الفراخ وعلى حسب عدد الافراد بتاعتك تقدري ان انتي تمشي بالوجبات اللي انا عاملاها لك دي. ان شاء الله باذن الله يعني ان شاء الله باذن الله هنزل الفيديو الجاي طريقة عمل برجر الفراخ برضو معاكي. تقدري ان انتي تشيلي الصدر بتاع الفرخة تطلعي منه لو فص واحد تطلعي منه بانيه، والفص التاني ممكن تعملي منه برجر. ادي معاكي وجبتين. البرجر يعني مثلا لو 300 جرام يعني قطع بانيه او فص واحد على حسب ما يكون تقريبا ممكن يطلع لك 6 قطع برجر. القطعة ما شاء الله حاجة نظيفة معمولة في البيت وزي الفل. الاستريبس ده بيرمي معاكي كمية كتيرة، يعني انا عايزة اقولك ان الطبق ده ممكن يعمل معايا يعني كمية حلوة. ممكن اقطعه شاورما واعمل بيه صينية مكرونة بشاميل، ممكن اعمله على بيتزاية كده حلوة كبيرة مع الفلفل الالوان مع البصل مع يعني الخضار وكده والزيتون. فما شاء الله حاجة هتبقى محترمة وربنا بيبارك. حطي في دماغك ان ربنا بيبارك في الحاجة القليلة اكتر من الحاجة الكتيرة. ده معايا الحمام الكداب وريتك بيتعمل ازاي، وحطيت جنبه الرقبتين الزورين بتوع الفرخة وكده حطيتهم معاه، وهوريكم كمان طريقته في اخر الفيديو. هنا طبعا انا بعمل تقسيمتي كل طبق بحط فيه من 3 ل4 حتت علشان خاطر انا بقسم الورك لو انا سبته بقسمه 2. ويعني على حسب برضو كمية الافراد بتاعتك وكده تقدري تقسمي وجباتك. بس انا يعني انا بقولك ان احنا في الايام اللي احنا فيها دي ان شاء الله لو كل واحد هياخد قطعة يحمد ربنا على اللي هو فيه. مش عايزة يعني كل واحد هيدخل يقول لي تعليق اذا كان يعني
في نقد وكده او الفيديو عجبكم، والله العظيم كل يعني على راسي من فوق، كل كلمة هتتقالي على راسي من فوق. انا قلت اشارك معاكم الفيديو لان في ناس مش عارفة تمشي نفسها في الغلا اللي احنا فيه ده. ده طبعا الطبق اللي هناك ده الكبد والقوانص بتاعه الفراخ، بس ما كانتش كلها علشان خاطر انا كنت عامله اليوم ده، عشان خاطر ده يوم تفريزات، فانا كنت عامله الكبد والقوانص كده، حمرتهم مع حبه يعني بصلايه مع قرن فلفل خضار وكده، قرن فلفل الوان ورومي، وظبطت بيهم الدنيا، واتغدينا جنب بطاطس محمرة، جنب برضو مكرونة زي ما تحبي. وما شاء الله الدنيا كانت تمام معايا. عايزة اقولك ان 3 فرخات عملوا معايا 11 وجبة. فما شاء الله كانت يعني يا رب كده يكون الفيديو عجبكم ويكون كل حاجة عجبتكم. هنا بقى يا بنات نخش على الحمام الكداب اللي وريتهولكم. انتوا شايفين يمكن هو خد تحمير جامد، بس كان احنا بنحب الحاجة متحمرة جامد قوي كده، وكانت مقرمشة، وكانت حاجة كده 10/10. والله العظيم عايزة اقولك ان كانت جميلة جميلة جميلة. انا يمكن مش اول مرة اعملها، دي تاني مرة اعملها، وكانت حلوة قوي. اهم حاجة بعد ما يعني قبل ما تحشيه وكده الرز، تكوني عاملة كده بصلاية وبحبة ملح وحبة فلفل اسود، وتدعكي بيهم اللحم كده وقبل ما تحشي الفراخ. بس انا عايزه اقولك شايفين اصلا رقبه الفراخ عامله ازاي، كانت جميله قوي قوي. يا رب كده يكون الفيديو عجبكم. اشوفكم في رعايه الله. ما تنسونيش في اللايك والاشتراك